عمرك سولتي راسك كيفاش كنقدروا نستنشقوا الهواء قريب لدرجة الصفر، ورغم هذا ما كيأثرش فينا ولا كيأثر على الرئة ديالنا؟ كيفاش وشنو كيطرا في الانف ديالنا؟ هادشي اللي غنشرحو اليوم ببساطة واكرم. السر كاين في واحد المتاهة صغيرة كاينه في الانف ديالك. الهواء ملي كيدخل ما كيدخلش نيشان للريه، كيمشي كيدوز في هاد المتاهة بزاف ديال المرات عاد كيدوز للريه. في هاد المتاهة كاينين شرايين دموية صغيرة بزاف. هاد الشرايين هي اللي كتعطي الحرارة ديالها للهواء اللي كيدخل، يعني قبل ما الهواء يوصل للريه ديالك كيدوز على رادياتور طبيعي اللي كيخلي الهواء يدفى ويولي رطب. ببساطة نيفك هو مكيف طبيعي كيخدم بوحدو باش يحمي الصدر ديالك من الصدمات ديال البرد، باش يضرب في الجدران ديال الانف اللي مغطيه بالشرايين. فاش كتستنشق شي هواء بارد الجسم ديالك كيعطي امر باش المكيف اللي هو الانف ديالك يخدم باقصى طاقة عنده. داكشي علاش كيبان نيفك احمر، حيت كثرة الدم اللي كاينه تحت الجلد هي اللي كتعطي هذاك اللون. يعني اللون الاحمر هو علامة باللي نيفك راه خدام مزيان باش يحميك. وباش الانف ديالك يقدر يدفي داك الهواء بسرعة، الجسم كيجيب كمية كبيرة من الدم للمنطقة. هذيك الشرايين اللي كانت صغيرة ومخبيه كتوسع وكيتدفق فيها الدم باش تعطي الحرارة الكافيه للهواء. دابا غنجيو علاش كتنخفض درجه الحرارة ديال النيف ديالنا. الانف ديالنا فيه واحد الطبقة ديال الجلد رقيقه بزاف، هاد الطبقة ما كتقدرش تحميه من البرد اللي كيتعرض ليه من الداخل ومن على برا. داكشي علاش كتحس بواحد البرودة قوية بزاف. الانف ماشي غير حاسه شم، هو الحارس الصامت اللي كيحمي حياتك في كل ثانية. ولكن التساؤل اللي كيطرح راسو، شنو هو العضو في الجسم ديالنا اللي كنشوفوه بسيط ولكن كيدير عمليات اعقد من هذه؟ الا عجبك هذا المحتوى خلي معك abonné باش نكتشفوا اسرار واحدة اخرى.